يعطيكم ألف عافية. وصفتنا اليوم خبز التورتيلا. عندي كاسة ونص طحين، طحين متعدد الاستعمالات، وكاسة ونص مي، ومعلقة زيت نبات، ومعلقة سكر صغيرة، ومعلقة ملح كمان صغيرة. يلا نحرك، لازم نضلنا نحرك لحتى يتجانسوا كلهم مع بعض. هيك لازم يكون القوام. وهلا انا حطيت المقلاية على الغاز فاضية ما فيها شيء ابدا، وبدي احط بالكفكيرة واعملهم بهالطريقة هاي. بس يبلش ينتفخ بقلبه على الوش الثاني. وهلا ما شاء الله سخن.